أقوى مني ومنك. شو مخبيين علي؟ عطول الأسرار الخطرة والمهمة خبرها للناس اللي مرقين مرقة الطريق. كل يوم في مشكلة جديدة والكل لازم يدفع الثمن، لازم يدفع الثمن غالي. في شي بي بيفرق بين بناته هالقد؟ بكفي حنان، بكفي حنان، بكفي حنان. ليش ما بتصرحها بالحقيقة شريف؟ في سر ورح اكشفه، إلا ما اكشفه. الشقيقتان يومياً 6:45 المساء على LBCI وال LDC.